السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل جلس. يا شيخ، أنا المذهب ديالي المذهب المالكي، فالله يجازيك بخير الإجابة اللي غادي تعطيني على المسألة ديالي، أعطيني الإجابة المذهب مالك. واخا، قل لي شنو هي المسألة ديالك؟ المسألة ديالي هي أنني كنت كنصلي، كبرت، بديت الصلاة، بديت القراءة، فحسيت بشي حاجة خرجت من الدبر ديالي والرائحة كريهة، وغير حسيت بشي حاجة خرجت ماشي متأكد، وباش نتأكد قلت نعمل يدي. ملي عملت يدي لقيت شي حاجة رطبة لينة لزجة، فكملت الصلاة ديالي. ودابا جيت نسقسيك على هاد المسألة، واش الصلاة ديالي صحيحة ولا لا؟ انتينا خريت على جميع المذاهب وخريت على جميع العلماء. نوض قباح الله سعيك.